تجريدة الحسن الثاني لتشرين أرسلتها مددا للعز فاحتفرت على أوابدنا ختما يزكينا فشرد الليل في الجولان مطلعها وأزهر الفجر إذ حطت بوادينا فسال منها دم والشام حوض دم يكفكف الجرح حتى لا يغطينا الحسنيان لها بدء وخاتمة والهاديان لكي تجتاز حطينا كأن سيف صلاح الدين كان لها يمحو عن القدس ما أسموه صهيونا فأي تجريدة كانت وما لبثت أن زينت بالدم البكر التشارينا فأي تجريدة كانت وما لبثت أن زينت بالدم البكر التشارينا أما مسيرتك الخضراء فهي فدا للمقبلين إذا زاروا بوادينا تعثر المجد في أثناء رحلته كما تعثر في سوق المنادين من أخمصيه إلى عليا ذوائبه وجاء يسكن في برديك مفتونا وكنت أكرم من يعفو بمقدرة عن جانح الرأي في ليل المخبين فيا ابن بنت رسول الله ما هدأت بك المراكب في أعلى شواطينا إلا ارتقاء مليك في مراتبه يوم اصطفاك العلا خلقا وتكوينا لتمسك الطرف الغربي من غرق وتنقذ المتبقي من مواضينا وتلهب الحلم المكسور رؤيته لعل في الأفق الشرقي يندينا ودولة الحسن الثاني غدت حلما للمبدعين وقد جاءوا ملبين ليملأوا صفحات الفكر من غدق في منتدى عاهل يرعى المغيثين وأنت في المثل الأعلى لمزدهر من العروش إذا عدت أوالينا ترنو إليك القوافي الغر قابسة من عطر دوحك ما يغني الدواوين وأنت أجدر من زفت له غرر من المطارف إنشادا وتدوينا من دوحة المصطفى جئتم على قدر وفي حياض العلا كنتم سلاطين صححتم سيرة التاريخ فالتهبت خطاه غذا وما زلتم أساطين وكنتم لا هوانا في مطالبكم قطبين تستبقان العزة توطينا رفضتما هبة المحتل عن شمم وخضتما الساحة فرسانا ميامينا ترافقان خطى التاريخ حيث غطى لتوقف زمنا يبكي مآسينا حتى تبلج وجه الحق وانفصمت عرى الطواغيت في وجه المريدين لكي تظلوا شهود العصر في خضل من السماحة في الجلة ربابينا فالوالد الحي ما زالت شمائله تحيي مواة الأمان في مراقينا وأنت تحرس حلما كاد من فزع أن يسكن التيه في ليل المرابين ما شاب سيرتك الخضراء شائبة ولا أثرت لدى النقاد تخمينا مرافقاك إلى آت الزمان على نجائب المجد ما يلغي عوادينا محمد ورشيد نحو ما رسمت يداك عبر المدى في أفق آتينا من درع يعرب من درع يعرب من حصن الشموخ ومن أرض الصمود إذا قيست أراضينا من مقلع الضاد إيمانا ومنزلة ومن صروح شهادات تنادينا من شرفة الشام قد حملت قافيتي آسا وفلا ومنثورا ونسرينا لأفرش الطيب في أزهى مجالسه وأجتني من روابيه الرياحين من درع يعرب من حصن الشموخ ومن أرض الصمود إذا قيست أراضينا من مقلع الضاد إيمانا ومنزلة ومن صروح شهادات تنادينا من شرفة الشام قد حملت قافيتي آسا وفلا ومنثورا ونسرينا لأفرش الطيب في أبهى مجالسه وأجتني من روابيه الرياحين
ترجمت قلبا قضى في عشق أمته، فصل احتراق بنار القهر مشحونا 50 عاما، وما زالت بلاغتنا وقفا على الجرح تستجدي فلسطين أمام سبط رسول الله، فاندفعت منه المواجع إنشادا وتلحينا. فعل فعذر أمير المؤمنين إذا في ليلة القدر جاوزت المغنين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.